J'ai eu le temps de réfléchir sur la condition humaine. المرة الوحيدة اللي I was actually censored was recently بنص البانديميك من وراء الفيسبوك انستغرام فيديو عن account fake which was claiming انه هو رئيس الوزراء. طلع لا. So رئاسة الوزراء actually sued me for that. حسان that was the first time. لا يا ريته اجوا 4 different police precincts, بعدين detective agency, بعدين مكتب المعلوماتية بالآخر. Which was interesting لأن أكتر مرة ever since بلشوا يستدعوني من قبل الثورة يعني good 5-6 years ago ولا مرة it was this insistent أو persistent would be the right word. that was the only time شلتها. It actually was a pretty good result لأنه أنا عارف إنه no one is gonna believe that و people will step up and share that video. كرمال الفكرة أكتر من كرمال المضمون الفيديو يلي بعد فيه خلاف عليه I would say even though their investigations led to something إنه مش هو اللي عامل الأكاونت. بس what's interesting is the reaction تبعهم إنه ما كان المشكلة إنه في account fake هو إنه حدا حكى عن هذا الشيء. And this is a continuation طبعا مشكلة censorship بلبنان يلي برأيي بلشت 1976 based على نص ورقة A4 عملوها أيام الحرب يلي كل واحد بيفسر عن ذوقه. والأضرب من هذا كله إنه كل شيء that happens online منه included in any of those legislations. So كل حدا عم ينبعت وراه لاف status أو a story أو tweet there is no legal backing لشو عم يعمله. مش هيك كل واحد بيتعامل بطريقة. ناس بتنام جماعتين, ناس أمن الدولة, ناس مخابرات الجيش. It's never even القطع المختصة. وما في كأنه يعني ما في sentence معين لازم أبداً. most of them never actually بيصير في verdict يعني ما بتروح على محكمة والقاضي بيقرر. أنت لأن استدعوك بس ما investigation exactly. بس هيدي التول صار عم يستعملوها كتير هالأيام خاصة القوى اللي بالسلطة لأنه كتير حلو يحطوا هيك تايتل إنه X Y Z نأخذ على التحقيق etc. لأن لقالوا إنه خلص يعني this means إنه they're guilty. وقت بلبنان it doesn't work like that when it's just التحقيق. و most of the time it never ever pans out لا an actual verdict. بس يعني بيفرجينا همون is to intimidate exactly. يعني بيجيبوك وبيسألوك كم سؤال وبعدين بيتحول هذا التحقيق إذا بدك عند القاضي والقاضي بعدين بيقرر إذا بده. Personally مع كل القضايا it's never actually ever even gone to court. يعني هي بس وسيلة ضغط واضح يعني لأنه دايما أنا بخدها إذا شخص ما بحياته نازل it's gonna be very intimidating لأنه ما بيقولوا لك ليه أبدا. يعني أنت نازل ما نعرف عارف ليه. ما بيعطوك السبب ولا مرة مستحيل تعرف. أنت شو صار للعالم بتعرف how did it happen exactly؟ بعرف إنه كتبت أنت article على 100 يوم أنا أنت فنست تتذكر يعني. بس can you walk us through شوي exactly شو صار أكيد هو البروسس عادة بلبنان إنه حسيت honestly شو حسيت كان كل الوقت إنه really أغلبية الوقت يعني هذا كان المود تبعي in that time. بس كمان حسيت frustration إنه ليك شو بالهم. لا it was in the middle of صح نفس pandemic which is against their own guidelines يعني even though my amazing lawyers said إنه فينا نأجلها شوي لبعد البانديميك they were insistent. Which goes to show us إنه in terms of censorship in general بلبنان إن كان على personal speech أو على any forms of art, culture, news it's always about the side censoring not the law. ولا مرة بيستند على قانون ولا مرة. القانون كتير غامض وكتير مطاطي. So الناس بتفكر إنه هو linear يا بيطلع كتير أو يا عم ضل ينزل بس هو منه هيك هو بيطلع وبينزل حسب شو وحسب شو المواضيع. So أوقات في مواضيع تدرج أكتر يعمل عليها censorship. أوقات مواضيع خلاص بينسوا it exists. بنشوفها مثلا أوقات بتكون قصص religious related كثير كل شيء censored ممنوع هالشو ممنوع هالتيفي شيلونا هالقميص شيلونا هالكذا بعدين بينسوا. أوقات بيصير قصص لها علاقة أكتر ب homosexuality و LGBT community in general ونشوف هذا كتير عم يزيد. So شفنا دعاية كوكاكولا في بنتين قراب على بعض شيلوها اعتبروها لأنه it might be promoting homosexuality which is amazing that it's a coke ad يعني مش لازم تكون offensive at all لحدا أو عندها messaging فيها. it goes up and down. بس بعدين لما تطلع غير وقت it wasn't that قاسي مثلا من ناحية censorship عن religion أو homosexuality أو anything يعني ما خصه بلبنان لأنه حسب الشخص. بتشوفوا exactly وتشوفوا في فيلم أوقات من the same series واحد بينمنع واحد لا وبس the reason اللي هو عم ينمنع is the same. So it's never linear بلبنان بيطلع وبينزل. بس الشيء الواضح إنه when it comes to
speech that's online كتير زاد بالعهد اللي نحن فيه يعني exponentially زاد أكتر. كان نسمع بالسنة dozen maybe أشخاص ينزلوا هلأ صرنا عم نسمع أوقات ب 3-4 months بينزل قد ما كان ينزل بالسنة قبل. وقت الثورة it's become much better هذا فينا كلنا نتفق عليه و level freedom of expression you can see it شو تشانسي لأكتر شيء يرجعوا. إذا we think about them يمكن منهم المضمون الأساس بس لأنه قد ما كانوا عم يقمعون ما تحكوا عن هذا الشخص ما تجيبوا سيرة هذا الإكس واي وزد الناس انفجرت فيهم هو بالآخر اللي بيفرجي إنه قد ما يكون في قمع هذا الشيء بالآخر قد ما طبعت الناس وقد ما تقعدوا ناس بالتحقيق وقد ما تقعدون بالنظارة لأنه حطوا تويت أو أرتيكل رح ترجع تنفجروا بوشكم. all it takes now is just Google حيلا واحد من politicians اللي لنا إياهم it will يعني it came back to haunt them. Like there's something في شيء اسمه Barbra Streisand effect ما أعرف إذا سمع فيه. Barbra Streisand effect is مرة كان في tabloid newspaper إيه صوروا بيت باربرا سترايساند على ماليبو. معقول أمن عام to censor by the way كلمة باربرا سترايساند مثل إذا كنت تروح على فيرجن أو كذا بتشوفوا إذا في أوقات names blacked out بيكون لأن عندك كتير عندك بول نيومان عندك بيوحوا اسمه من البوستر. so باربرا سترايساند effect هو عبارة عن اشترت بيت بماليبو بيت فظيع بيسوى مدري قد ايه واجوا تابلويد نيوزبيبر صوروا بيتها ايوه حطوا انه باربرا سترايساند اشترت بيت مخيف حقه مدري قد ايه وشوفوا قد ايه عم تصرف مصاري. باربرا سترايساند رفعت دعوه على هيدي التابلويد ماجازين قالت لا وما لكم حق تصوروا هيدي برايفت بروبرتي تبعيتي. لانه رفعت دعوه على هذا الشيء انفجرت القصة بعد أكثر والعالم صارت تاخد صور كله صار يشوف البيت كله صار يشوف البيت وبدهم بس يحطوا صورة على البيت نكية على باربرا سترايساند. سو بحس هذا الشيء اللي كان عم بيصير معك ومع ديما ومع شو اسمه الشخص الثالث كلنا صرنا 300,000 شخص صاروا شربل وقتها كمان شربل وقتها نزل معه كان نفس الوقت بس بغير محل which shows you قد ايه منه consistent طريقة كيف هون بيجربوا يتحكموا بسبيتش تبع الناس. أكيد بعد الثورة كتير زاد لأنه الناس ما عاد تخاف قد قبل إذا نفكر هيك بس كمان صاروا it's targeting يعني people من communities اللي هن حاسين مش مبسوطين منها صار واضح هذا الشيء. بس in general أكيد صار speech much easier بعد الثورة لأنه بيعرفوا أنه it will backfire on them مثل ما صار هلا آخر شيء مع حسان دياب مثل ما صار قبل مع جبران بصير it will just backfire لأنه people don't fall for this stuff it's what people are actually thinking. بس هن ما فيهم يرفع دعوة على 300,000-400,000 شخص فبيشوفوا مين اللي عم يكون بارز أكتر. فبعقليتهم القديمة مثل ما هن لأن هن it's all about people ما بيقدروا يستوعبوا إنه الفكرة would last even if the whole people ما إنه هنيك لأن لهم خلص الزعيم بس أو ابنه worst case يعني فلهم ما عم يستوعبوا إنه this isn't effective لهم يعني ما عم يقدروا يوقفوا. يعني الفيديو اللي حطيته يمكن جيب 5,000 فيو من بعد اللي صار لأنه لازم حتى اعتذار وشيله يمكن أغلبية لبنان شافه لأنه everyone had to reshare it. I think it's taking them time تا يستوعبوا هذا الشيء إنه it's not about couple of figures وإنه speech الناس بلشتهم من أول يرجع لورا يعني ما فينا نرجع بعد 17 تشرين anymore culturally الناس ما رح ترجع أبدا نتقله مثل قبل ويصير إنه إيه معلي بيستاهل ممنوع يحكي عن X أو فلان ويصير فيه هيك. So that's what's amazing.